Bonjour à tous, soyez les bienvenus chez Bac Facile. Aujourd'hui, avec la première partie de notre cours, les noyaux, leur masse et leur énergie. Ça veut dire qu'on va parler des masses et des énergies des noyaux. Dans la première grande partie, on va voir l'équivalence masse-énergie, ça veut dire la relation d'Einstein. Puis, on va parler de l'unité de masse atomique. Puis, on va parler de l'unité d'énergie. Et à la fin, on va voir l'énergie équivalente à l'unité de masse atomique. Alors, selon Einstein, il existe une relation entre la masse et l'énergie. كاينه واحد العلاقه ما بين الكتله والطاقه. بالعربيه تعرض كل مقدار من الكتله يساوي واحد المقدار من الطاقه. Donc la relation d'Einstein كتقول لك بان l'énergie est égale la masse fois c carré. هذه هي la relation d'Einstein. غنشرحوها. اولا وبرومييرمون c شنو هي سي؟ سي لا فيتاس دو لا لوميير ضمن لو فيد اللي شفناها ديجا اللي تقريبا كنا قلنا بانها كتساوي تقريبا 3 فوا 10 لا بويسونس 8 متر بار سكوند، ولكن القيمه الدقيقه هي سي جوج 299 مليون. بلاتي لان ما حفظتش انا هذوك الارقام. 299 مليون و792,458 هذه هي القيمة الدقيقة ديال متر بار سكوند. إذا سي لا فيتاس دو لا لوميير دون لو فيد أو حتى في دون لير. إي لا ماس، هاد لا ماس إلا خدينا لا ماس بالكيلوغرام ياك غتخرج لنا هاد لينيرجي بالجول. مزيان. والسي راه قلنا هذه هي لا فالور ديالها. الوغ كاينه لا سور ديالها الاخت ديالها اللي كتقول دلتا او ايتيغال دلتا ام فوا سي كاري، نفس العلاقه. الا كنتو شفتو ديجا شي فيديو من الفيديوهات ديالي راه شرحت ما معنى دلتا. فيما تشوف دلتا في الفيزيك دلتا ام دلتا ال دلتا تي دلتا او دلتا جو سي با كتعني لا فارياسيون ديال شي حاجه. دلتا ام لا فارياسيون دو ماس، دلتا ال لا فارياسيون دو لا لونغور، دلتا تي لا فارياسيون دو طون، دلتا او لا فارياسيون ديال الانرجي. ما معنى هذا الشيء؟ معنى ان واحد الجسم الا تغيرات الكتله ديالو الا طرا واحد لا فارياسيون دو ماس راه اللي ايكيفالون يساوي واحد لا فارياسيون دو لينيرجي. مثلا واحد الشخص غليظ، واحد حلوف، واحد 160 كيلوغرام، واحد النهار رقاق ولا فيه غير 80 كيلوغرام. فين مشات ديك لا ماس؟ فين مشات ديك الحبه ولا ديك الشتمه ولا جو سي با؟ تحولات لينيرجي. دو توت فاسون الا كاين عندي واحد دلتا ام وغادي نتعمقوا خلال الجزء الثاني في المعنى ديال دلتا ام، إلا طرا عندي واحد التغير في الكتلة اوتوماتيكمون راه يساوي واحد التغير في الطاقة. إذا هذه أولا هذه سي لا ميم شوز، هذه هي لا ريلاسيون داينشتاين. غير ما نحن كاينين إلا خديتي لا ماس بالكيلوغرام غادي نلقاو لينيرجي بالجول. الآن اون فا باسي على لونيتي دو ماس اتوميك. ما معنى لونيتي دو ماس اتوميك؟ أولا غادي ناخذ واحد الدقيقة وغادي نهضروا أنا وياكم واحد شوية واخا. عافاك الله يحميك كويس. إلا بغيتي تعبر الكتلة ديال الفيل، إلا بغيتي تعبر لا ماس ديال واحد اللي فون، باش غادي تخدم؟ غتقول لي يا السي عبد الرحمن غادي نخدم بالطون. مزيان، دا زوين. إلا غتعبر الكتلة ديال واحد بنادم، الكتلة ديالك ولا ديالي ولا باش غتخدم، غتقول لي غنخدم بالكيلوغرام. حتى دابا دا زوين. مزيان. الا بغيتي مشيتي عند المنحنى وبغيتي تاخذ نور بزار ولا بغيتي اش كتقول لي عطيني 50 غرام ديال البزار ولا 30 غرام. اذا كتولي كتهضر بالغرام اش كتلاحظ؟ كتلاحظ بانه باش ما الحاجه ديال هذاك الشيء اللي بغيتي انت تاخذ صغير كتنقص من اللي دو ماس اللي انت خدام بها. ملي كنتي شاد حلوف فيه كنتي خدام بالطون، ملي مشيتي لبنادم صغر من هذا الحلوف صغر من الفيل كنتي
كنتي خدام بالكيلوغرام، ملي مشيتي للبزار وليتي خدام باش بالغرام، اذا انت غادي وكتصغر. اذا ملي غادي نمشيو لي بروتون لي نوترون اللي هما صغار على هادو، صغار بزاف، دونك خاصني واحد لينيتي دو ماس جديده، واحد الوحده ديال الكتله جديده اللي غتكون صغر من الغرام وصغر من الكيلوغرام وصغر من الطن. هذيك الكتله هي اللي كتسمى EMA بالفرونسي، لينيتي دو ماس اتوميك. الترجمه العربيه لينيتي وحده ام لا ماس اتوميك، بمعنى وحده الكتله الذريه، بمعنى لينيتي افيك لاكيل اون فا كالكيلي لي ماس دي زاتوم. يا خلينا هادي لابريفياسيون لينيتي دو ماس اتوميك. الى قريتي نتا غير هادي غتفهم بانها واحد لينيتي اللي كنعبرو بها الكتل ديال الذرات وديال الاجسام كي انفينيمون بوتيت، بحال البروتون والنوترون والاتوم والالكترون الى اخره. ما يصلحش لينا نخدمو بالطون ولا بالكيلوغرام ولا بالغرام، لان هاد الوحدات كبار بزاف باش اننا نخدمو في لي شيب ميكروسكوبيك، يعني في لي كور كي سون انفينيمون بوتي كي سون با فيزيبل ا لو ايمان. كنتمنى انا الميساج وصلنا. اذا دابا ولات عندي واحد لينيتي دو ماس جديده، واحد الوحده ديال الكتله جديده، هذه كتشريف كتسمى لينيتي دو ماس اتوميك. ومن تما غادي نبقى نقول لك لا ماس ديال البروتون ام بي كتساوي 1.0073 ا. كتلقى ما معنى ا؟ عفوا كتلقى اي هذيك الشريط كتلقى اي. شنو هي اي؟ هي لينيتي دو ماس اتوميك. وكيقول لك ام ان هي 1.0084 اي. دونك هو كيعطيك دابا لا ماس ديال البروتون ولا ماس ديال الالكترون كيعطيهم لك بلينيتي دو ماس اتوميك. مزيان. اذا دابا اش فهمنا دابا ملي كنناقش انا معاك لينيتي دو ماس اتوميك؟ انه ولات عندي واحد الوحده جديده. هاد الوحده لاش كتصلح؟ كتصلح باش نحسبوا لي ماس ديال اش؟ ديال الاجسام انفينيمون بوتيت، يعني ملي نزلنا لي شيل دو لاتوم نزلنا لي شيل ميكروسكوبيك، فبالتالي اخترعنا هاد الوحده الجديده. مزيان. نرجعوا دابا نفس الشيء بالنسبه كما هضرنا على لاماس غادي نهضروا على لينيرجي. ف اولا قبل كل هذا الشيء خصنا نعرفوا بان ديك واحد اي راه كتساوي 1.605 الا ما باش ما نعطيكمش شي حاجه هي هذيك فوا 10 أس ناقص 27 كيلوغرام. كتلاحظ هذه العلاقه كتبين لي شحال لينيتي دو ماس اتوميك قداش هي صغيره، لان الا خديتي 0 فاصله خصك تكتب هنا 1.26 صفر. يلا تلقى من بعد 1.66054 اغودي ديال الاصفار هنا، بزاف ديال الاصفار هنا، وبالتالي اش كيبان لك؟ كيبان لك بان هذا لاماس اللي ترو بتيت اللي انفينيمون بوتيت. دو توت فاسون هادي كتعطيني واحد لو رابور بين لينيتي دو ماس جديده ديال لينيتي دو ماس القديمه اللي هي كيلوغرام. اذا هادي ماشي مطلوب منكم تحفظوا كلشي هاد الثلاثه الارقام فقط، وإلا احتاجتو راه يبقى عطيك تعرف ان واحد هي 1.66 في 10 أس ناقص 27 كيلوغرام. 60 هذيك 0.54 خير وبركه. سي بيان. مزيان دابا هادي مزيان. عافاكم فهموا اش كنقول لكم. الان غندوزو لينيتي دينيرجي. كيما درنا واحد لينيتي جديده ديال لاماس غادي نشوفوا واحد لينيتي جديده ديال لينيرجي ديال الطاقه. مزيان. اشنو هي لينيتي دينيرجي اللي كانت عندي قبل؟ كانت الجول، ولكن الجول كتصلح باش نعبروا لينيرجي ديال لي غرون كور اولا سميتو. دونك كتكون عندي واحد لينيتي جديده اللي كتسمى الالكترون فولت. الالكترون فولت اللي كنرمزوا لها باختصارات او في. وهاد او في واحد او في كتساوي 1.6 دونك نورمالمون في 10 أس ناقص 19 جول. وكاينه ارقام اخرى نعطيوهم اسيدي 1.602
1 7 7. دونك هذه هي اكزاكتومون ان عندي واحد الكترون فولت كيساوي ليا 1.602 177 في 10 أس ناقص 17 جول. ماشي مطلوب منكم تحفظوا هادو، غير فقط تفهموا اشنا هو هادشي. هاي دابا كترد ليا ما بين واحدة ديال الطاقة القديمة الجديدة عفوا اللي هي الإلكترون فولت، والواحدة ديال الطاقة الجديدة اللي هي الجول، وهادي كتعطيني علاقة ما بين واحدة ديال لاماس جديدة اللي هي اي يعني تيدو ماس اتوميك، وما بين الكيلوغرام. مزيان. إذا هاد لينيتي هادي الإلكترون فولت ولات واحدة جديدة ديال الطاقة. يعني غادي كنقول لك انا مثلا الطاقة ديال واحد الجسم راه 3 إلكترون فولت ولا 5 إلكترون فولت، بمعنى راه كنقول لك شحال ديال الطاقة فيه بالإلكترون فولت. ولكن راه ما غاديش نخدموا بالإلكترون فولت، ولكن غنخدموا بالمضاعف ديالها اللي هو الميغا إلكترون فولت، وكنطقوه اختصارا للميف. هاد السيد هاد عافاك الميف، الميغا إلكترون فولت. وديما الميغا من شي حاجه راه هي 10 أس 6 من ديك الحاجه. ميغا اوم هي 10 أس 6 اوم، ميغا فولت هي 10 أس 6 فولت، ميغا امبير هي 10 أس 6 امبير، ميغا باسكال هي 10 أس 6 باسكال. ديما الميغا هي 10 على بويسون 6. فبالتالي واحد ميف او لا ميغا الكترون فولت راه هي 10 أس 6 الكترون فولت، بمعنى هي 10 أس 6 مضروبة في واحد إلكترون فولت، يعني مضروبة في هذا، بمعنى هي 10 أس 6 في 1.6605 بلا شرجي 6 مشينا للكتلة 6.0217 في 10 أس ناقص 19. إذا نجمعو الأسات غتعطيني 1.602 في 10 أس ناقص 13 اش أس ناقص 13 إلكترون فولت. إذا هذه هي الميف. دونك عقلوا لي دابا أن واحد الميف غيساوي لي هذا نيت، ولكن في 10 أس موان 13 جول. مزيان. نشوفوا دابا لينيرجي ايكيفالونت على لينيتي دو ماس اتوميك. ديجا هاد الجمله خصها تفهم، هاد الجمله خصها تفهم. الا كنتي متبع معايا مزيان راه قلنا في الاول ديال الفيديو ان شاك ماس كوريسبوندون ا ان انرجي، يعني اي كتله راه كتساوي مقدار من الطاقه. اذا دابا السؤال اللي غادي نطرحو هاد اللي لقينا حنا دابا شحال فيها ديال لينيرجي. هاد اي اللي هي 60 ماس شحال فيها ديال لينيرجي؟ شحال اولادي؟ اذا غنستعملوا لا غولاسيون داينشتاين. لا غولاسيون داينشتاين كتقول لنا او ايتيغال ام فوا سي كاري. مزيان. اذا هاد ام هي اي، وهاد اي هادي هي هاد الفالور هادي 1.6605 في 10 أس ناقص 27 مضروبة في السي كاري، يعني سي هي 299,792,458. خاصنا نديرو ليها على بويسونس 2. مزيان. غتعطينا في الاخر بالحساب 1492.42 في 10 أس موان 13 جول. مزيان. دابا حنا اش حسبنا؟ حسبنا اي واحد هاد الكتله، هاد الكتله شحال من جول فيها؟ لقينا فيها 1492.42 في 10 أس ناقص 13 جول. ولكن الا بغينا نعرفوا شحال من ميل فيها اش غادي ندير؟ خصني نشد هادي ونقسمها على واحد الميل. بحال دابا مثلا 16 بغيتي تقول تعرف شحال من جوج فيها، كدير 16 على 2 كتقول لي 8، كتقول لي اذا 16 أستاذ فيها 8 ديال الجوجات. نفس الشيء غنقسموا هادي على الميل،
بمعنى غنشد ديك 1492.42 في 10 أس ناقص 13 وقلنا بأن واحد الميف كيساوي هادشي نقسمو على 1.602 في 10 أس ناقص 13 غتعطيك 1492 غتعطيك 931.5 ميف. مزيان اش اكتشفنا دابا؟ اكتشفنا بان او لينيرجي اللي كاينه في واحد الكترون فولت في واحد اي راه هي 931.5 ميف. اذا الا كانت عندي او كتساوي 931.5 ميف، ما معنى هادشي؟ ان او اللي هي نورمالمون ام فوا سي كاري عطاتني 931.5 ميف. شكون هي هاد ام هادي؟ هاد ام هادي هي اي. مزيان، اذا الا بغيتي اي شحال تساوي فهاديك اي غادي تساوي او على اش؟ على سي كاري، بمعنى هبط هذا لهنا غتساوي 931.5 ميف قسم على سي كاري سي أس ناقص جوج، ولا دير هكا تو سامبلومون. اذا الا كاع ما فهمتي هادشي الله يحميك ولينا هاد العلاقه خاصك تعرفها ان واحد اي راه كيساوي 931.5 ميف على سي كاري. هادي غيبقاو يعطيوها لك على اي حال الا ما كنتيش حفظتيها. المهم راه مهمه جدا. دونك غادي نكملوا ان شاء الله في الجزء الثاني. وصلت باك فاسيل تحييكم ووفقكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.